ويخليه دائما متنرفز. اللي صار ويا تشافي، دائما متنرفز، يطب للعبات دائما متنرفز. تشافي حصل على بطاقات حمراء كمدرب اكثر ما حصل على بطاقات حمراء كلاعب، يعني كارثة كارثة كارثة. هذا رقم قياسي سواه تشافي، وما اظن اكو مدرب اليوم سوى اللي سواه تشافي، انه اخذ بطاقات حمراء انطرد اكثر مما هو انطرد كلاعب. تمام، وطبعا هذا اكيد بسبب الضغط النفسي اللي كان متعرض له. على العموم، نهاية حقبة تشافي، بداية حقبة جديده. فليك ان شاء الله مدرب جيد، وان شاء الله يقود برشلونة الى صوره جيدة او الى افضل حال، يعني على اقل تقدير انه نستطيع ننافس على ادوار متقدمة من دوري ابطال اوروبا، ما نخسر بطريقة يعني ساذجة صراحة مثل خسارة باريس. اكو هواي مباريات احنا خسرناها بصورة غريبة عجيبه. على العموم، انا دائما احكيها، دائما اقولها، انا كمتابع برشلونة من زمن طويل كلش، مشكلة برشلونة انه ما يجيب مدربين اقوياء، ما يجيب مدربين لهم سمعة.